Hello everyone، مرحبا بكم خوتي. هذا ماشي بودكاست، ماشي vlog، هذا كما كنت déjà post حطيت في فيسبوك وانستغرام، قلت لكم الا وصلت la chaîne 3000 قبل الجمعة غادي نمشي عند الوالدة ونقول لها راه واحد البنت حامله مني. ولكن المشكلة صافي باغي مادي. دابا خصني نمشي عندها نقول لها الوالدة راني واحد البنت حامله مني. دابا كيتخلط لك الضحكة مع الخلعة مع كلشي. صبر، خصك تفكر في شي حاجة فريه باش ما تضحكش. دابا انا نمشي عندها ولكن غادي نضحك. صبر، خصك تفكر في شي حاجة فريه. الحياة صعيبة، ما كاينه لا خدمة لا والو. نقول لها دابا، كنقول لها ماما ماما، فهمتي، ماما ماشي الوالد، ماما واحد البنت حامله مني. صبر. مشيو. كاين شي غدا؟ كاين، كنقلي بطاطا. كنقلي بطاطا. يا. الغدا غير غنسخنو. ما نقول واحد الحاجة. شنو؟ ها واحد البنت. ها معايا؟ حاملة مني، حاملة مني. ويلي. ها؟ خلاص خلاص، شنو هاد البسالة هادي؟ ما نطيقكش أنا بعدا. ما يمكنش دير انت هادشي. لا. كيفاش حاملة منك؟ فاش شفتيها؟ فين كتمشي؟ انت من المدرسة للدار، من الدار للمدرسة أو الخدمة، أو لا مشيتي قلبتي على راسك تقضي الغرض راسك، ولا هذا ما يمكنش. أنا واخا يجي يقولها لي شي واحد ما نصدقوش. ما نصدقش أنا هاد الهضرة. ايوا هادشي اللي كاين، هادشي اللي عطا الله. دابا راه خصنا نشوفوا الحل. كاين شحال، شنو هاد الحل؟ ما يمكنش، ما يمكنش، هذا ما كاينش هادشي. هاد الهضرة اللي كتقول ما يقبلها لا العقل ولا الضمير ولا الاخلاق ديالنا. حنا ما عندناش هاد قليل الترابي وهاد الشيء. لا هو ما دابا عندناش. عارفين حنا ما كنديروش هادشي، ولكن عطا الله شي، عطا الله، فهمتي؟ عطا الله. انت ملي كنتي معاها ما شتيش راسك، عطا الله. ها؟ ما بالكش داكشي ماشي مزيان، وداكشي حرام، وداكشي ماشي واش عاد في العادة ديالنا، ماشي في الاخلاق ديالنا. مربيين على الاخلاق، وربيتكم على الاخلاق وعلى الترابي مزيان. ايوا دابا عطا الله شي، دابا خصنا نشوفوا اما الاجهاض ولا شي حاجة. اجهاض؟ هادشي وصل للاجهاض. هذا الحمق عاود، هذا عاود تحمقني انت وتسلعني، وما يمكنش دير هادشي. غا كنضحكوا معاك، راه غا كنتسلى. والله يا وليدي خلعتيني هاد الخلعة كلها.